بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ماله أكلم كله ماله ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد लफ्ज अल्लाह से पहले अगर ज़ेर होगा तो लफ्ज अल्लाह बारीक होगा निल्ला निल्ला जैसे निल्ला बारीक करके पढ़ेंगे ठीक है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहदुल्लाहुस्समद بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن
صدق الله